صباح الورد تشيز كيكات. حطيت لكم رابط الحلقة الرابعة من مكياج وبنات بال bio بالانستغرام. شوفوا الحلقة وجاوبوا على سؤال الحلقة. واليوم ان شاء مثل ما عودتكم كل اسبوع بختار 5 فايزين جاوبوا على السؤال صح. فاليوم بختار الفايزين بحلقة الاسبوع اللي طاف اللي كانت مع موديل روز. Hi، انا ما ادري من مفهم بعض النقاد، يعني انهم نقاد بال social media، ان ال makeup blogger او ال lifestyle blogger ما تقدر تفتح حلجها باي موضوع. خلاص انتي fashion، انتي ميك اب، هذا مجالك، لا تبطلين حلجك باي مجال. انتي makeup blogger تكلمين عن الميك اب وتموتين وتعيشين عن الميك اب، بس طبخ تعيشين وتموتين طبخ. زين انا عندي لك سؤال وهو مراقبني، يعني ما شاء الله عليه اول باول، بالسناب الجاي. صفحتك لك حرية انك تنتقد بال fashion، تنتقد ميك اب، تنتقد كلام المشاهير، تنتقد كل الناس اللي تبي. انت على اي اساس قاعد تنتقدهم؟ عندك شهادة مثلا، ولا عندك تاريخ عريق بأحد الصحف؟ للأسف الشديد من مجرد ان انت انسان نكرة من وراء الشاشة تنتقد الاوادم. ف at least انا حاطة اسمي وحاطة صورتي واقول رايي يعبر، اقول رايي اللي يعبر عني بصفحتي. صفحتي هي مساحتي، هي لي ما هي لك. بس قاعد ندور شقة للحين. شوفوا هذه وايد حلوة، المكان من داخل في جمعية، في مطاعم، ويطل على النهر. صباح الورد. Good morning from my rainy London. الله يدري يجوز عاشر غيري، يجوز هسه نايم بحب ثاني. هاي عمي، شو يشتكيني؟ فاقدينك عمي. Hi بنات، so حطيت لكم دعاية الحلقة وهذا الرابط كاهو فوق بال bio، شوفوها قولوا لي رايكم.